Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. اليوم غنشوفوا مع بعضياتنا l'orthographe. L'accord du participe passé des verbes du premier et du deuxième groupe. Ça fait l'accord du participe passé. ملي كنقولوا participe passé شنو كيجينا لبالنا؟ يعني le verbe du premier ou du deuxième groupe غادي يكون conjugué au passé composé. Ça fait يعني participe passé كيكون عندنا في le passé composé ياك ومين كنصرفوا le verbe في le passé composé شنو كنحتاجو un auxiliaire قلنا soit être soit avoir ياك ومني كيتصرف un verbe كنكونجوغيوه مع avoir ما كيكونش l'accord il ne s'accorde pas يعني داك التوافق ما بين le sujet و le participe ما كيكونش علاش لحقاش مصرفين le verbe مع avoir مني كيكون عندنا le verbe conjugué مع être ديك الساعات كيكون l'accord يتبعه يعني le participe passé يتبع السوجي كيتبع لنا السوجي الا كان فيمينا ولا بلوريال صافي هادشي كامل غنزيدو نتفصلوا فيه وغنوريكم كيفاش داكور les verbes du premier et du deuxième groupe شنو هما les verbes du premier groupe هما les verbes qui se terminent par er sauf le verbe aller et les verbes du deuxième groupe شنو هما les verbes qui se terminent par ir ياك et qui se conjuguent comme finir. Nous finissons, vous finissez. وماشي كاع les verbes qui se terminent par ir كينتميو لنا المجموعة الثانية. عندنا des verbes qui se terminent par ir mais كينتميو المجموعة الثالثة comme partir, mourir, courir. Ça fait partir واخا عندها ir راها ديال التروازيام جروب لحقاش ما كتصرفلناش comme finir. ما كنقولوش nous partissons, vous partissez. كنقولو nous partons. Vous partez, d'accord? Et la même chose pour courir. Quand nous courissons, quand nous courons, vous courez, il court. Et le verbe mourir, nous mourons. Quand nous mourissons, d'accord? هادشي باش نعرفوا le verbe واش ديال الدوزيام ولا التروازيام جروب غنصرفوه comme finir. عطاتنا داك ils sont, ils c'est un verbe du deuxième groupe. ما عطاتهالناش c'est un verbe du troisième groupe. هنايا عطيتكم واحد لا بتيت ريفيزيون ياك بغيتو تحتفظوا بها باش نبداو عاد في الدرس ديالنا هادشي خصنا ديجا نكونوا عارفينه صافي لي فيرب دو بروميير جروب سو تيرمين بار er هادي عارفينها ياك الافعال المجموعه الاولى كيتساليونا ب er كوم parler marcher danser manger regarder وكاينين il y en a d'autres verbes ياك sauf le verbe aller إلا الفعل aller le verbe aller واخا عنده er بحال هادو ولكن ماشي ديال البروميير جروب صافي c'est un verbe du troisième groupe كنقولوا je vais tu vas il va nous allons vous allez ils vont d'accord ou la terminaison du participe passé ديال les verbes هادو ديال البروميير جروب كنديروا لهم e accent بحال manger كنقول j'ai mangé e accent tu as mangé e accent في التالي صافي أرانا les verbes du deuxième groupe se terminent par ir كما قلت لكم ياك et se conjuguent comme finir واللي غير اللي كيتصرف بحال finir هما اللي كيكونوا ديال الدوزيام جروب اكزامبل كدير لهم بحال هكا كتبقى تاخذ لو فيرب اللي عندك par ir كيتسالى par ir وكدير له بحال هكا كدير nous finissons عطاتك هاد الصون راه c'est un verbe de deuxième groupe ما عطاتولكش c'est un verbe du troisième groupe كما قلت لكم في l'exemple ديال partir mourir et courir وكاين يعني d'autres verbes انا عطيتكم هادو اللي يعني اللي كيتستعملوا بزاف واللي معروفين بزاف صافي nous finissons vous finissez il ولا elle finissent صافي ولا terminaison ديال les verbes du deuxième groupe في الparticipe passé شنو كياخذوا لنا i كنقول j'ai fini كنحيد r tu as fini et la fini بحال هكا وانت كتكمل عاوتاني choisir j'ai choisi بحال دابا choisir بغينا نعرفوا واش ديال الدوزيام جروب كنصرفوه بحال هكا كنقولوا nous choisissons شتي عطاتنا داك الصون دونك سي ان فيرب دو دوزيام جروب صافي تفاهمنا دابا هادو يعني الحوايج اللي خصنا نكونوا عارفينهم صافي باش عاد ندوزو نفهموا شنو هو لاكور أول حاجة نبداو بها هي j'observe et je découvre quel bonheur la veille de mon anniversaire mes parents ont choisi mon cadeau ils sont entrés dans ma chambre et ils ont déposé un gros colis sur mon lit. Quand je suis entrée, j'ai trouvé un train électrique. ياك
quel bonheur يا لها من سعادة la veille de mon anniversaire يعني الليلة ديال عيد الميلاد ديالي. mes parents ont choisi mon cadeau يعني بابا وماما les parents ديالي هما les parents هما الأب والأم ont choisi mon cadeau اختاروا لي الكادو ديالي. ils sont entrés dans ma chambre دخلوا الغرفة ديالي et ils ont déposé un gros colis وحطوا واحد الكولي كبير واحد الصندوق واحد الكرتونة كبيرة فوق سريري. quand je suis entrée من دخلت أنا j'ai trouvé un train électrique من دخلت لقيت واحد القطار كهربائي هذا هو الهدية اللي جابوله un train électrique. d'accord. je manipule et je réfléchis. encadre le verbe de chaque phrase. قالك أطر الفعل في كل جملة. غادي نشوفوا الأفعال ديالنا اللي عندنا هنايا. quel bonheur la veille de mon anniversaire mes parents ont choisi. ها هو le verbe هذا le verbe choisir مصرف لنا في le passé composé في الماضي. ont choisi هذا c'est un verbe. mon cadeau ils sont entrés le verbe entrer conjugué مع l'auxiliaire être. ça fait. dans ma chambre et ils ont déposé هذا le verbe déposer c'est un verbe de premier groupe باش عرفناه ها هو le participe passé ديالو كيما قلت لكم كياخذ e accent à la fin. ça fait. un gros colis sur mon lit quand je suis entrée ياك quand je suis entrée كنديروا la liaison ما بين s و e. ça fait. j'ai trouvé un train électrique هذا le verbe trouver c'est un verbe du premier groupe ياك عنده e accent في التالي. هادو اللي عندهم i هذا j'ai choisi tu as choisi ils ont choisi c'est un verbe du deuxième groupe. ça fait احنا اضطرنا الافعال ديالنا. à quel temps sont-ils conjugués يعني فين إلى زمن مصرفين. شنو قلنا c'est le passé composé باش عرفناه le passé composé عندنا l'auxiliaire وعاد le participe passé عندنا l'auxiliaire être ou le participe passé. ça fait. عندنا l'auxiliaire avoir et le participe passé. هذا entrer كيتصرف لنا هنايا مع être. je suis entrée j'ai trouvé c'est un passé composé علاش il est composé de deux éléments de l'auxiliaire plus le participe passé. d'accord. on va dire ils sont conjugués ياك ils sont conjugués au passé composé في الماضي المركب. d'accord. souligne les participes passés قالك سطر على les participes passés. نمشيو نسطرو على les participes passés نجيبو une autre couleur باش تبان. صافي. هنا لو فيرب الاول فين هو البارتيسيب باسي هو شوازي هذا سي لوكسيليير افوار يعني غنسطروه على شوازي. صافي. ها هو لو بارتيسيب باسي. ils sont entrés ها هو entrer c'est le participe passé. déposer entrer et trouver. صافي. هذا هو لو بارتيسيب باسي. شنو قال لك quatrième question observe leur terminaison que remarques-tu. قال لك لاحظ النهايات ديالهم ماذا تلاحظ. هنا عندنا اي ياك هنا عندنا او اس هنا عندنا او اكسون هنا عندنا او اكسون هنا عندنا او اكسون. شنو كنلاحظوا هذا choisir il est conjugué avec l'auxiliaire avoir مصرف لنا مع avoir ياك واللي مصرف مع avoir شنو هنا il ne s'accorde pas. شتي بقات اي يعني ما هنا شو مي بارون. دابا غادي ندخلوا في لاكور. هنا غادي نبدا نشرح لكم شنو هو لاكور. قلنا لاكور هو التوافق ما بين لو بارتيسيب باسي اي لو سوجي. لو بارتيسيب باسي ديالنا كيتوافق لنا مع لو سوجي يعني كيتبعوا في التانيث ديالو وفي الجمع. ها هو عندنا هنا لو سوجي مي بارون سي ان سوجي بلوريال يعني جمع لي بارون يعني بزاف بهم. اون شوازي اختاروا. هنايا ما درناش الاس ديال الجمع علاش لحقاش مصرف لنا مع افوار ياك. احنا غنشوفوا الفرق هنايا. هنا عندنا il شكون هاد il هما لي بارون نفس لو سوجي لو ميم سوجي il هما لي بارون. ils sont entrés شتي ها هو لو بارتيسيب باسي. واش تبعنا لو سوجي ولا ما تبعوش واش تاكوردا معاه ولا ما تاكورداش تاكوردا علاش حيت ها هو
عنده الاو ديال البارتيسيب باسي وزدنا له الاس ديالاش ديال البلوريال، حيت عندنا هنا السوجي جمع درنا الاس ديال البلوريال. وعلاش هنا ما درناش الاس ديال البلوريال؟ حيت هنايا الفعل مصرف لنا مع افوار، هنا درنا الاس ديال البلوريال علاش؟ حيت مصرف لنا مع اتر. صافي، هادي اللي خصكم تفهموا. الافعال اللي كيتصرفوا لنا مع اتر كيتاكورداو كيتبعوا لنا لو سوجي. كان لو سوجي فيمينا كنديروا الاو ديال فيمينا، كان فيمينا بلوريال كنديروا الاو ديال فيمينا وعاد كنزيدوا الاس ديال بلوريال. بحال دابا هنا عندنا ماسكولين بلوريال، ماسكولين ما كنديروش الاو ولكن كنديروا الاس ديال بلوريال. صافي، ils sont entrés. ها هما هنا عاوتاني، ها هو لو سوجي بلوريال il avec s مصرف لنا مع ياش هنا مع افوار، ما خداش الاس ديال بلوريال. علاش؟ حيت مصرف لنا مع افوار. صافي، هيا جو سوي اونطري، هادي اونطري مصرفه مع اتر. و جو، شكون هو جو؟ هو هاد الولد اللي كيهضرنا على العيد الميلاد ديالو. باش عرفناه بانه ولد؟ حيت ما خداش هنا الاو ديال فيمينا. كانت بنت اللي كتعاود لنا على العيد الميلاد ديالها وداكشي غتقول لك كون جو سوي اونطري، وغتلقى واحد الاو اخرى هنايا ديال فيمينا. صافي، لحقاش لو فيرب مصرف لنا مع اتر. لا ميم شوز هنايا، هيا جي تروفي، هذا سي ان فيرب كونجوغي افيك افوار، دونك ما غاديش يتاكوردا. صافي، واش فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ ولا نعطيكم شي اكزامبل واحد اخر؟ كنظن انه واضح. صافي، الافعال اللي كنتصرف لنا في الباسي كومبوزي مع افوار كتبقى عندها لي ميم تيرمينيزون او اكسون او اكسون او اكسون ديال لي بروميير جروب ديال بروميير جروب. واخا كيكون بنت اللي كتهضر، واخا كيكون سوجي فيمينا بلوريال ولا فيمينا سينغولي، ما كيتاكورداش. اما الافعال اللي كتصرف لنا مع اتر بحال هنايا كتاكوردا، كتبع لنا لو سوجي في التانيث ديالو. كانت مؤنث كنديروا الاو ديال فيمينا مور هاد الاو اكسون كنديروا او اكسون او عاد اس ديال بلوريال. ما كانش كان سينغولي كنحتفظوا غير بالاو ديال او اكسون ديال البارتيسيب باسي. صافي هيا قالك كو رماركتو، ماذا تلاحظ؟ لاحظنا بان لي فيرب كونجوغي افيك اتر ساكورد، ياك، et les verbes conjugués avec avoir ne s'accordent pas. صافي، هنايا قالك لو فيرب entrer est employé deux fois. لو فيرب entrer في هذا لو تكست اللي عندنا استعملناه جوج مرات. souligne le et que remarques-tu. صافي، غنشوفوا ها هو ils sont entrés، ياك، je suis entré. صافي، ماذا تلاحظ؟ استعملناه جوج مرات. شنو لاحظنا هنا؟ لاحظنا بان هنا il s'accorde avec le sujet، ياك، تاكوردنا مع il masculin pluriel، تا لو participe passé راه masculin pluriel، عنده الاو، ياك، وعنده الاس. هذه الاو ديال participe passé ماشي ديال الفيمينا، ياك، وعنده الاس ديال pluriel. خدا الاس ديال pluriel لحقاش هنايا عندنا sujet pluriel. je suis entré هنايا ما عندوش الاس ديال pluriel لحقاش لو sujet singulier. هذا singulier لحقاش عندنا لو sujet singulier. صافي، هادشي اللي كنلاحظوا. شنو لاحظنا؟ بان entrer il s'accorde avec le sujet. هنا تاكوردنا مع جو masculin singulier، حتى هذا masculin singulier، هذا masculin pluriel، حتى هذا masculin pluriel. صافي، خدنا الاس ديال pluriel و masculin حيت ما عندوش الاو ديال الفيمينا. صافي، هادشي اللي كنلاحظوا بان لو verbe entrer il s'accorde avec il et s'accorde avec je. صافي، لحقاش conjugué avec l'auxiliaire être. هيا قال كو رماركتو، شنو لاحظتي ملي شفتي entrer مصرف جوج مرات؟ le participe passé du verbe entrer s'accorde avec les sujets، يعني مع il ومع je. parce qu'il est، علاش؟ parce qu'il est conjugué avec l'auxiliaire être. صرفناه مع être، تاكوردنا مع il au pluriel ومع je. صافي، réécris les phrases en accordant les participes passés. قالك أعد كتابة الجمل en accordant les participes passés، يعني يعني باش نشوفوا التوافق ديال participe passé مع لو سوجي. صافي، هنا غادي نبداو نطبقوا القاعدة ديالنا. les enfants ont choisi de jouer dans la cour de l'immeuble، يعني الأطفال اختاروا باش يلعبوا في الساحة ديال
العمارة. ها هو لو فيرب شوازي وها هو لوكسيليير افوار. شنو قلنا الافعال اللي كتصرفنا مع افوار؟ il ne s'accorde pas. ما كتبحال دابا هنا لي زونفون ما غاديش نديرو اس دو بلوريال صافي لحقاش عندنا افوار هنايا. لي زونفون اون شوازي غتبقى هي. علاش خليناها هي؟ لحقاش هذا لوكسيليير افوار وكان عندنا هنايا اتر غادي ناخدو هاد الاس ديال السوجي ونديروها حتى هي الفعل صافي البارتيسيب باسي. هنا عندنا افوار ما كتبدلش il ne s'accorde pas. dans la cour de l'immeuble. صافي هنايا الدوزيام فراز قالك لي دو زيبو سون انtrés dans la maison. يعني الزوجين دخلوا للدار. ils sont entrés dans la maison. لي دو زيبو هذا هو لو سوجي كي داير واش سانغولي ولا بلوريال؟ بلوريال لي ياك هذا فاعل جمع يعني الجمع. سون هذا لوكسيليير être هذا لو بارتيسيب باسي دو فيرب entrer dans la maison ياك. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نشوفوا اول حاجه كنشوفوا الفعل مع من مصرف مع être دونك غادي يكون ان اكور غادي يكون واحد الربط واحد التوافق ما بيناتهم صافي. لي دو زيبو قلنا بلوريال ياك غادي ياخذ لنا واحد الاس هنايا ديال بلوريال. واش غادي ياخذ الاو الفيمينا؟ لا ما غاديش ياخذ الاو الفيمينا لحقاش هذا جمع مذكر صافي. واخا لي دو زيبو فيه مرأة وراجل ولكن يعني كنديروا لو سوجي ديال الراجل ديال الماسكولين صافي. لي دو زيبو سون انتري غادي نزيدو واحد الاس هنايا ديال البلوريال صافي. لي دو زيبو سون ديما الفعل هذه عقلوا عليها الفعل ملي كيتصرف مع اتر ديك الساعات عاد كنبداو نردوا البال لاكور كنشوفوا واش فيمينا واش بلوريال واش سانغولي صافي. الا كان افوار ما كان واخا يكون السوجي كما كان ماسكولين فيمينا جمع سانغولي كيبقى لو بارتيسيب باسي هو ما كنزيدوا له لا اس لا او لا والو صافي. لي دو زيبو سون انتري. شتي غير مع لي زيكزيرسيس ومع تعاودوا تقراو الدرس وتعاودوا تفهموه وتعاودوا داكشي مع الاستاذ ديالكم في القسم غادي تفهموا. هذا ماشي شي درس اللي هو صعيب. لي دو زيبو سون انتري ها هي انتري شنو غنزيدو؟ قلنا غنزيدو الاس ديال بلوريال ها هي dans la maison صافي. Vous avez réfléchi à ce qu'on a dit. C'est une question. Vous avez réfléchi à ce qu'on a dit? واش فكرتوا في داكشي اللي قلنا لكم؟ داكشي اللي قلنا واش فكرتوا فيه؟ صافي. عندنا ان سوجي بلوريال اللي هو vous ياك كتبوا هو الاول. كنشوفوا لوكسيليير شنو عندنا؟ افوار. ملي كتشوف افوار صافي ما تفكرش كاع في لاكور. ملي تشوف افوار صافي غادي كيما هذا غادي ترجع تحطو vous avez ياك réfléchi. Vous avez réfléchi à ce qu'on a dit? صافي هنا ما تاكورداش خلينا هو واخا لو سوجي عندنا بلوريال فو واخا هنايا فو ما درناش الاس هنايا د البلوريال. علاش؟ حيت عندنا افوار. هاد افوار هو اللي كيمنع لنا من لاكور. هنا عندنا اتر حنا عندنا درنا لاكور ديال اس صافي. هيا جو روتيان كلشي غادي نفهموه فيها صافي. Le participe passé conjugué avec l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre. مع النوع والعدد. النوع هو واش مذكر مؤنث. لو نومبر واش العدد واش بزاف ولا شويه واش سانغولير مفرد ولا جمع. avec le sujet du verbe. تفهمنا على هذه. يعني le participe passé conjugué avec l'auxiliaire être ديما il s'accorde en genre et en nombre.
منين نشوف شي جمله فيها لوكسيليير اتر ديك الساعه تنرد بالي لو سوجي، غنبقى نلاحظ واش ماسكولين واش فيمينا واش بلوريال ولا سينغولي، باش غندير داك غادي ندير الاو ديال فيمينا والاس ديال بلوريال. قريت لا فراز ولقيت لو فيرب انه غادي يتصرف مع افوار، صافي غادي نكتبو انا مرتاح، يعني ما كاين لا اكور لا والو. واخا يكون لو سوجي بلوريال ما غاديش ندير له الاس، ما غاديش ندير له الاو ديال فيمينا. تفهمنا؟ il prend un e au féminin ياك et un s au pluriel. صافي. هو exemple. La famille est réunie. صافي. ها اي هذا سي اتر، دونك غادي نرد البال لو سوجي كي داير. elle est féminin باش عرفتو بلا لا فامي elle est féminin singulier، يعني مؤنث مفرد. المؤنث غندير الاو، ها هي الاو ديال الفيمينا راني درتها. في سانغولي صافي ما غاديش ندير الاس كنديرها في بلوريال. صافي. سوجي او فيمينا سانغولي، داكشي اللي قلت لك مفرد مؤنث. هنايا غنديروا الجمع باش نطبقوا القاعده ديال اس. لي فامي سون ريوني، العائلات مجموعين تجمعوا. سون سي لوكسيليير اتر، دونك je vais faire attention au sujet. هنا عندنا لي سي بلوريال، famille قلنا la famille c'est une féminin، يعني c'est un mot féminin. les familles sont réunies، donc درت الاو ديال الفيمينا ديال العائله لانها مؤنثه، ودرت الاس ديال الجمع لان عندي بزاف العائلات. صافي. sujet au féminin pluriel. pour les deux premières personnes du singulier et du pluriel، شنو هما les deux premières personnes du singulier et du pluriel؟ les deux premières personnes يعني شنو هما les pronoms الاولين ديال singulier؟ هو je ou tu ياك، هادو singulier. وديال pluriel هي nous ou vous. seule la personne qui écrit et qui connaît le sujet peut déterminer le genre. يعني قالك في ديك les deux personnes الاولين je ou tu ou nous ou vous، seule la personne qui écrit، فقط الشخص اللي كيكتب هو اللي غادي يعرف، يعني هو اللي غادي يعرف وغادي ديتيرميني لنا شنو هو لو سيجي. بحال دابا كانوا بنات كيكتبوا واحد لا فراز فيها نو، حنا ديك نو ما عارفينهمش واش ذكور ولا اناث، ولكن هما ملي غادي يكونوا كيكتبوا يساليو لا فراز ديالهم غادي يديروا كانوا بنات، غادي يديروا لنا الاو والاس ياك ديال الفيمينا وديال البلوريال. ما كانوا ذكور نو ولاد اللي كيهضروا ما غاديش يديروا لنا لاكور، دونك تما باش غنعرفوهم واش ماسكولين ولا فيمينا. صافي. je suis restée seule، بحال دابا هيا هذا اكزامبل. بحال دابا قلنا هنايا je suis restée seule، بحال دابا انا من نقرا هاد لا فراز غادي نعرف بان ولد اللي كتبها لي. صافي. علاش؟ لحقاش هو اللي كيهضر على راسو كيقول جو سوي غاستي سول. علاش؟ لحقاش ما دارش الاو ديال الفيمينا. شتي؟ جو تي هما اللي ما كنعرفهمش واش مذكر ولا مؤنث حتى كنشوفوا لي تيرمينيزون. بحال دابا شي واحد كتب وعطانا شي ورقه جو سوي غاستي، غنعرف هذاك اللي عطاني ديك الورقه، يعني انا ما شفتوش شكون هو، ولكن ملي غادي نقرا غادي نعرف بان هاد الكتابه كتبها ولد. علاش؟ لحقاش جو سوي غاستي. شتي؟ ما دارش الاو ديال الفيمينا. اما الا كانت بنت اللي كتبتها بحال هنايا غادي نعرف بان هاد الورقه ديال واحد البنت، لحقاش كتبات جو سوي غاستي، دارت الاو ديال الفيمينا. صافي. وحتى هنايا لادجيكتيف هنايا ما عندهاش الاو حيت مذكر سول وحيدا، وهنا وحيده الاو ديال الفيمينا. سي اون فام كي بارل. صافي. Le participe passé conjugué avec l'auxiliaire avoir ne s'accorde jamais en genre et en nombre avec le sujet du verbe. داكشي اللي قلنا من الفعل مصرف مع افوار ما تصدعش راسك معاه. il ne s'accorde pas، ما تشوف لا سوجي لا والو، واخا يكون فيمينا واخا يكون بلوريال ما دير لا اس لا او الفيمينا. mes frères ont rencontré leurs amis. شتي؟ هيا sujet pluriel masculin ياك مي يعني بزاف خوتي، ولي فخير راهم ذكور الاخوه. ont هذا افوار rencontré، خلينا لغي الاو العاديه ديالو البارتيسيباسي. علاش؟ لحقاش عندنا هنا افوار. leurs amis mes sœurs خواتاتي ياك البنات هادو فيمينا بنات فيمينا ولكن جمع. ont rencontré حتى هي ما درنا لها لا او د الفيمينا
لا اس ديال بلوريال. علاش؟ لحقاش هذا اللي منعنا من داكشي لوكسيليير افوار ملي كنتصرفوه مع شي فيرب il ne s'accorde jamais. صافي، نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس وشويه ديال التمارين، ودابا نديروا لاباج الاخرى فيها لي زيكزيرسيس باش نزيدو نفهموا اكثر. صافي.